السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنحل مشكلة كابل الايفون الشاحن. ممكن استاذ الشهاب تقرب شوية. طبعا الشركة عاملة سلك بيحصل له كده. نروح نشتري سلك ب 400 جنيه عشان خاطر هم مش عارفين تكنولوجيا يقولنا الشيلد دوت عشان ما يتقطعش، طبعا عشان نروح نشتري باستمرار. فانا لقيت حل ظريف جدا، يا رب يعجبكم الكونسيبت. احنا اول حاجه هننضف الكابل عشان نفهم الكابل زي ما انتم شايفين كده. هننضفه كويس عشان ما يكونش فيه اي شوائب. هيفضحني عشان هيصلح لي الكابل. هنيجي عند الطرف ده طبعا ننشف. هنيجي عند طرف البلاستيك دوت وهنعمل خربشه بسيطه بحيث الجل يمسك اي كلام. لا يمسك في البلاستيك عشان البلاستيك ده ناعم. ايوه ماشي. فمبرد ضوافر ممكن اي مبرد عندك خفيف يعني على خفيف كده. شغال. انت بتعمل ايه؟ الله يخرب بيتك. بوظ الكابل. ماشي. بعدين ايه؟ نمسح ننضف. هو بتاع ماديكير. مش امسكي. تمسك الكابل كده من فوق. ماشي. تخلي الحته دي باينه، البلاستيك ده باين معاك، وتبدا بمسدس الجل تعمل من فوق لتحت. تعصر عصره تبدا تنزل على طول الكابل وهكذا. جنب. عارف لو باظ تحت مش هتجيب لي بداله، هتجيب لي بدل التليفون. تنزل كده. دكتور والله تنزل كده اهوت. هتيجي بقى بجنب المسدس السخن ده وتبدا تسحب الزوايد اللي تحت ديت على طول السلك زي ما انتم شايفين كده، عشان ما تديش فرصه لفرق كثافه بين السلك والسلك الاصلي. حبيب قلبي الشيف شربيني. ماشي. طبعا ده كده بقى خلاص الشكل النهائي اهو، ولسه محتفظ بالمرونه بتاعته. يعني فكره السيليكون دي اعتقد انها تبقى فعاله فتح أفراد الوزارة قبل أن يتم نقله إلى القاهرة.